ما هو موقف الشباب والتكليف في الوقت الحاضر؟ الوعي واتباع العلماء. الوعي حتى أكون على حال أفهم شي يجري. العارف بزمانه، رواية العارف بزمانه لا تهجم عليه اللوابس، وعي. ثانيا اتباع العلماء. ما يقول علماءنا قالوا قعدوا، قوموا نقوم، قاتلوا نقاتل. خلاص احنا في زمن غيبة، نرجع إلى علمائنا ومراجعنا، ولكن لا يعني أن نجلس شنو نقضيها بالنوم. وعي، قراءة ومطالعة ومحاضرة وندوة وسؤال وتحقيق. واقع هذا اللي يجعل الإنسان شنو صاحب قيمة. والرواية شو تقول؟ احفظوا هاي الرواية، رواية لطيفة: قيمة كل امرئ ما يحسنه. ايش قد أنت عندك من مهارات، من ثقافات، من كذا، قيمتك بهذا المقدار.